وعلى المواضيع هذه كل. قالوا لي اصحابك هذا ولد سهام السحاره، شنو هذا؟ ايه يمي سحاره معروفة في الحوم، تسحر امي. ايه ايش تحب انت؟ ايش تحب تعمل لك؟ يا ودي تحكي بجدك؟ يا اخي نفدلك، تخدم على روحها، فلوس ندخلوا فلوس في النهار مليون 2 ملايين امي تدخل. فما عباد قالت تسحر بالحق، تجي لامك باش تسحر. إيه، قطوس اكحل، ام البويه، ام البويه والقطوس الاكحل يجيبوهم لامي، وكش اسمها هذيك الزرزوماي هاي ورد دم نتاع النار حاشاك. وامك ايش تعمل به؟ امي تعمل شكلي لي شكلي لا وكلام هكايا وتسحر به. ربي يجيب لنا القسم، اللي يحب نعطيكم النومر، واللي يحب يعمل حكاية هكا ولا هكا يكلمنا باش نعطيكم. انت تو قد تعمل شهر لامك. اي شهر لامي.